السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في الحصة الثانية من شرح علم الأحياء الخلوي ou bien la biologie cellulaire. Pendant cette séance, Inch'Allah, غادي نشوفوا le métabolisme, l'homéostasie et les communications intercellulaires. Voilà, donc c'est quoi le métabolisme؟ le métabolisme باللغة العربية كيعني الاستقلاب، أي الاستقلاب الطاقي، بمعنى استخراج الطاقة من خلال المادة العضوية. Le métabolisme est l'ensemble des réactions couplées se produisant dans les cellules d'organismes. Donc, le métabolisme هو واحد المجموعة من les réactions اللي المقترنة فيما بينها بطبيعة الحال اللي كاينة على مستوى الخلايا ديال واحد العضو، يعني خلايا ديال أحد الأعضاء دو l'organisme. Elle permet soit دابا غنشوفوا l'objectif منه، الهدف منه. Elle permet soit d'extraire ou bien de synthétiser. D'extraire ديالاش؟ soit d'extraire l'énergie du nutriments اللي كتسمى كاتابوليزم، يعني استخراج الانرجي أي طاقة من خلال لي نوتريمون أي مواد القيت، يعني استخراج طاقة من خلال مواد القيت، وهاد العملية هذه كتسمى كاتابوليزم أي الهدم، كتسمى الهدم هو هاد كاتابوليزم. soit de synthétiser les constituants nécessaires à la structure et au bon fonctionnement des cellules اللي هي كتسمى انابوليزم، بمعنى الابتناء أو البناء. يعني الحالة الثانية هو أنها كتركب لنا لي كونستيتيو المكونات المتطلبة من خلال لا ستركتور والفونكسيونمون ديال لي سيلول، يعني المكونات اللي غتحتاجها لا سيلول ولا لي سيلول الستركتور ديالها، البنية ديالها، السكوليت ديالها، أو لا لو بون فونكسيونمون ديالها، يعني باش تأدي لنا الوظيفة على أحسن حال، الوظائف ديالها باش تأديها على أحسن حال. وهاد لا سانتيز هذا كيتسمى انابوليزم أي البناء أو لا الابتناء. دونك لو ميتابوليزم فيه جوج ديال الحالات من خلال لي رياكسيون اللي كيقوم بهم، سوا كيستخرج لينا لينيرجي من لي نوتريمون، سوا كيسانتيتيزي لي كونستيتيون ديال لي سيلول. الاولى كتسمى كاتابوليزم، الثانيه كتسمى انابوليزم. دونك l'homéostasie أو لا التوازن الحيوي. C'est quoi l'homéostasie؟ L'homéostasie initialement élaborée et définie par Claude Bernard، يعني في البداية تم تطويره وتعريفه من قبل هذا العالم اللي هو كلود بيرنارد. l'homéostasie est la شوف باش غيعرفوا. l'homéostasie est la capacité que peut avoir un système quelconque، يعني هاد l'homéostasie هو القدرة التي تمكن أي نظام كيف ما بغى يكون quelconque ouvert ou fermé، يعني سواء كان هاد النظام هذا مفتوح أو مغلق، à conserver son équilibre de fonctionnement en dépit des contraintes qui lui sont extérieures. يعني باش يحافظ هذا النظام à conserver son équilibre، باش يحافظ على توازن ديالو التشغيلي، son équilibre de fonctionnement يعني l'équilibre ديال الوظائف ديالو، بمعنى التوازن التشغيلي ديال هذا النظام en dépit des contraintes qui lui sont extérieures، يعني رغم المشاكل اللي كيتعرض ليها من الاكستيريور. هاد السيستيم هذا اللي غيدير ليكيليبر ديالو، خاصو يدير ليكيليبر، يحافظ على ليكيليبر ديالو رغم القيود او المشاكل اللي كيتعرض ليها من خلال الاكستيريور اللي كتجيه من الاكستيريور. لوميوستازي اي ليكيليبر ديناميك كي نو مانسيان اون في، يعني لوميوستازي هو واحد ليكيليبر اللي كيسمح لينا باش نستمروا على قيد الحياة. On parle par exemple d'homéostasie cellulaire. كاينين دو تيب d'homéostasie اللي غادي نتكلموا عليهم دابا، l'homéostasie cellulaire et l'homéostasie tissulaire. l'homéostasie الاول كيخص لي سيلول، l'homéostasie الثاني كيخص لو تيسو، يعني النسيج مناش غتكون لي سيلول. Donc, l'homéostasie cellulaire qui vise à maintenir la constante du milieu intérieur de la cellule. Donc, هذا l'équilibre الخلوي ولا l'homéostasie الخلوي هو اللي كيسمح بلا constante du milieu intérieur de la cellule، اللي كيسمح للخلية أنها تستمر
في واحد الوضع اللي هو ثابت ديال الميليو انتيريور ديالها، يعني ما يتغيرش، ما يوقعش فيه شي مشاكل. هادشي اللي كنقصد بداك ثابت. الوغ l'homéostasie tissulaire est un état d'équilibre qui tend à maintien l'intégrité de tissu. دونك l'homéostasie tissulaire هو واحد ليطا ديكيليبر اللي كتسمح لو تيسو باش يحافظ على الانتيغريتي ديالو، التكامل ديالو، ما يوقعش فيه واحد يتقطع ولا شي حاجه كيما هكا. دو تيسو، لانتيغريتي دو تيسو بمعنى التكامل ديالو، ما يوقعش فيه واحد الخرق او واحد التقطاع او لا شي حاجه من هذا القبيل. دونك les communications intercellulaires maintenant. La communication cellulaire peut s'établir entre deux cellules d'un même tissu ou deux tissus différents. Donc la communication cellulaire أو لا التواصل الخلوي يقدر يتم ما بين دو سيلول دو ميم تيسو، يعني ديال اللي عندهم نفس النسيج، كمثلا خلايا القلب عندها نفس النسيج مثلا خلايا منطقة معينة من القلب عندها نفس النسيج، بمعنى هذا يمكن يكون واحد لا كومونيكاسيون بيناتهم. وغنشوفوا الاحتمال الثاني او دو تيسو ديفيرون، يعني ممكن عاوتاني يكون ما بين جوج ديال الخلايا اولا بزاف ديال الخلايا اللي ما عندهمش نفس النسيج، بمعنى مثلا يمكن يكون واحد الكومونيكاسيون ما بين واحد الخليه ديال واحد النسيج معين وخليه ثانيه ديال نسيج اخر، هي هذه او دو تيسو ديفيرون. et aussi entre la cellule et la matrice extracellulaire، يمكن هاد لا كومونيكاسيون كذلك يتم ما بين الخليه ولا ماتريس اكستراسيلولير ديالها، يعني لا ماتريس اللي برا منها فاش هي كاينه، فاش هي كتعوم هذيك الخليه، يمكن يتواصل ما بين الانتيريور ديالها وما بين الاكستيريور اللي ماشي على حسابها، بمعنى هذاك الاكستيريور بما انه ماشي على حسابها، ففي هذه الحاله هذه كنهضروا على ديفيرون تيسو، يعني تيسو ماشي بحال بحال. La communication s'effectue généralement par contact de ligands à son récepteur, voire schéma ci-dessus. Donc la communication على العموم كيتم ما بين الخلايا على مستوى الكونتاكت ديال واحد الملامسات ما بين دي ليغون اللي عندهم لي ريسبتور ديالهم بطبيعة الحال. Donc schéma représentant les différentes voies de communication cellulaire، 3 modes de communication. Donc من خلال هذا الشيما هذه ان شاء الله غادي نشوفوا 3 modes de communication. دونك نشوفوا لو مود الاول، حاول تشوف معايا من هنا ورد الفوق، شوف معايا كاينه لا سيلول هي هذه بالازرق، هذا بالخضر ميتوكوندري ديالها، هذا واحد لو ريسيبتور، وهذا داك فاكتور سوليبل اللي هو هرمون. كما كنعرفوا لي زورمون سو سون دي سبستانس شيميك. دونك شوف معايا هنا كونتاكت سيلول هرمون فاكتور دو كرواسونس، لو ان فاكتور سوليبل وراسمينه لك هنا، هو داك الهرمون اللي غيجي تكونيكتا ولا يتكونتاكتا مع لا سيلول بار لي ريسيبتور اللي كاينين في لا ممبران سيلولير. دونك هذا لا ممبران سيلولير عنده واحد لو ريسيبتور اللي هو هذا كيبان لينا هنا، جا هذاك لو فاكتور سوليبل وكيدير الكونتاكت معاه. دونك هذا هو لو بروميير تيب دو كونتاكت اللي هو كونتاكت سيلول هرمون. دونك نشوفوا لو تيب الثاني، شوف معايا هنا ما بين لا سيلول الزرقاء وما بين هاد لا سيلول هادي، وها هو لو كونتاكت فين كاين. دونك شنو كيتسمى هذا؟ كونتاكت سيلول est une protéine membranaire. دونك الكونتاكت ما بين سيلول و اوتر سيلول كيتم عن طريق بروتيين ممبرانير. دونك هنا كاين لو بروتيين ممبرانير فين كيتم لو كونتاكت اونتر هاد لا سيلول اي هاد لا سيلول هادي. دونك وكذلك بالنسبه لهادي كونتاكت سيلول ماتريس اكسترا سيلولير. دونك كيفاش كيتم لو كونتاكت اونتر لا سيلول اي لو ماتريس اكسترا سيلولير، الماتريس اللي على برا من لا سيلول الى ماتريس اكسترا سيلولير. دونك الملمس هنا غيكون هو لا ماتريس اكسترا سيلولير. دونك فوالا لا ماتريس اكسترا سيلولير هو هذا، و لي سيلول هما هادو، وكاين الكونتاكت ها فين كيتم ما بين لي سيلول الى ماتريس اكسترا سيلولير. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا سيونس هادي
ونتلاقاو ان شاء الله في لا سيونس الثالثه مع لابوبتوز اي لا نيكروز، وعندنا حكايه واحده اخرى مع لابوبتوز اي لا نيكروز. والسلام عليكم.